السلام عليكم المتبعين ديالي، كيف صبحتوا؟ تصبحوا وتربحوا نتوما ووليداتكم ووالديكم، والعواشر مبروكات، تعاوشروا وتعاودوا وتصوموا وتعاودوا. الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحة والعافية يا ربي ويعاوننا عليه. كما كتشوفوا الكاملة في البادية، غادي نمشي للمدينه. غادي نمشي، واحد السيدة عيطت عليا البارح، عيطت عليا وقالت لي غنصيفط لك شي بركة شري بها. سمعتني كنهضر على العطريه وعيطت لي، قالت لي غنصيفط لك شي بركة شري بها العطريه في هذا رمضان. الله يعطيها ما كتمنى ويعطيها الخير ويعطيها من تعطي ويجعلها في ميزان حسناتها في هاد العواشر. وشكرا للمشاهدين ديالي فيما كانوا، راني كنحبهم في قلبي وكنبغيهم وكيتعاملوا معايا بالمشاهدة وباللي كتب الله. ودابا خليكم معنا، راني غادي نمشي للبوسطه غنشد ديك البركة اللي غتصيفط لي. خليكم معايا. السلام عليكم مشاهدين، كي لاباس عليكم؟ دايرين مع الشميشه جو الصباح، صباح مغيم شويه. الله يرحم الشراويه عنده والله يقوي الخير. امين يا ربي امين. السلام اخوتي العزاز، كيف صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ مزيانين ان شاء الله. نلقاكم هاد الفيديو في احسن الظروف والاحوال. حنا فرحانين حيت الناس هكايا بحال اختي ناديه كيتفكرونا، اللهم لك الحمد. سميتها السيدة اللي تفكرتنا في هاد العواشر هذه هي ناديه من فرنسا، هي جزائرية وعايشة في فرنسا، الله يعمرها دار. واحد البنت غزاله تبارك الله، الله يخليها صحيحتها وخلي لها مولا دارها وخلي لها وليداتها. بقينا ما عندهاش الوليدات، المهم ما نعرف، سمحي لنا اختي ناديه قلنا لك ما عندكش الوليدات، داكشي علاش. ايوا اخوتي العزاز، كما كتشوفوا امي الكاملة دابا غادا تشد ديك البركة وغادا تشري بها العطريه ان شاء الله يا ربي. ايوا امي الكامله. ايوا دابا غادي نمشي. دابا نمشيو اخوتي. والمشاهدين. انا ما غنمشيش معاهم، خلاوني بوحديتي ونمشيو. عندي بنتي، داكشي علاش ما عندي واحد شوية الخدمة مشغولة بيها. دابا غنمشيو المشاهدين المتبعين ديالي، انا راه ما عندناش الموتور اللي غنمشيو عليه، غنصورو تماك ونخرجوا، حيت الطريق راه صعيبة. الا صورت تماك وجيت نخرج كنخاف على التليفون، كيبقاو الناس كيكريسيو في الطريق. عندنا طريق صعيبة. هذوك اللي كيصوروا في ال marché وكيصوروا في المدينة كيكون عندهم الحديد الطوموبيل ديالهم ولا كيكون عندهم الموتور. انا الولد راه ما عندوش الموتور باش غادي نساليو بالتصوير ونخرجوا نجيو للدار. دابا ومن هنا نمشيو يكون خير. ان شاء الله. معنا لونيس لا غنخرجوا مع من نركبوا غنصوروا في المدينه، ما كانش مع من غنخرجوا نركبوا حيت الحديد قليل اللي كيدوز من هنا، وحنا ما غنصوروش في المدينة تنجيو. ودابا يلاه معنا غنوريكم الطبيعة مع الطريق ان شاء الله ونجيو. والسلام عليكم اخوتي، بالنسبة لي انايا وخليتكم مع سعيد وخالتي ان شاء الله في الطريق. ان شاء الله. متبعين ديالي، بفضل الله وفضلكم كتهقنا على الباب، خرجنا تحضرنا ال chantier في الدار. من عند سيدي ربي جاب الله واحد الطوموبيل ما كنعرفوه ما كيعرفنا، حبس علينا، ما سيرنا له ما هضرنا، حبس علينا قالنا لا غادي لواد فاس طلع، وطلعنا معاه وجابنا. قلت له ولدي حطنا هنايا، بفضل الله وفضلكم جاب لنا الله التيسير حتى في الركوب ما تعذبناش، عندنا شي ساعة ونص ديال الطريق، وهو الله يسهل عليه والله يعطيه شي خبيزه كيفتح الباب دار فينا خير. اللهم تعالى نقدو من الافات، وانتم الله يخليكم لينا ويخلينا ليكم، وراكم عزاز وغاليين علينا. حنا دابا رحنا في واد فاس، رحنا وصلنا وهو ديال ديك الصخيره هو ديال ليها، وخليكم معنا تابعونا. كاين شوية المشاهدين، حنا حدا في الصد واد فاس غير موجود الماء. متبعين ديالي، اللي كتب الله حنا شريناها هو هذه التدويره ديال رمضان، ها هي قلنا هذا الشعرية وهذه المحمصه وهذا الحمص. واخا حنا ساكنين في عروبيه راه ما عندناش ما دايرينش. وهذه جوج لتر ديال الزيت. هذه الطاسه ديال المطيشه، هذا سكينجبير، هذا القرطوم، الفلفله حمراء، البزار، الكمون، وهذه القهوة، وهادو جوج قرعات ديال الزهر. شنو صوب هاد الزغال؟ صوب يسلو؟ الحلوة. حلوة؟ هو شدي مزيان، رجع كلشي باقي. دابا المتبعين ديالي، شكرا لك بنيتي على الامانة اللي صيفطتيها لي. راني مشيت للبنكه هزيتها، وراني جيت عند رشيد الله يكثر خيره، حتى هو كيعاوننا بالشهادة، كيتصور معنا وكيتعامل معنا، كندير داكشي اللي كتب الله واخا قليل ولا كثير، كيدير لنا خاطرنا البنادم المسكين، كيتصور معنا. هو اللي سهل ليس هو. عندنا داكشي اللي كتب الله. وشكرا على المتابعة ديالكم، الله يكثر خيرك بنتي، يجعلها في ميزان حسناتك. امانه اللي صيفطتي لي، راني مشيت للبوسطه هزيتها، دابا راني تقديت منها طريف وطريف، غنديه عاود عندي حويجات اخرين باقيين تابعيني. ودابا خليكم معنا تابعونا، غادي نردو الحويجات. مشاهدين هانتوما كتشوفوا اللي كتب الله، راه باقي لي البركة، الخير وبركة مازال لي من ديك الصغيرة ديالك. وشكرا على المتابعة ديالك، الله يجعلها ميزان حسناتك في هاد العواشر. ودابا خليكم معنا تابعونا. خليكم معنا المشاهدين. دابا هذا هو التمر عنده تيشي شي. الناس تبارك الله تتقداو. ثم اخوتي العزاز، احنا وصلنا الفيرما، الوالدة راه عاد جاية، ياتو جاية وتتروح، مازال طريق طويلة. او قبلوا لهذا الفيديو تيبغى شي شوية، الفيديو عنده شي شوية التصاور ديالو ناقصين وتتصور ناقص شوية، يقبلوا على هذا الفيديو. دابا نتوما فرحنا حنا فيرما ومازال جبده، نتمنى يجي شي واحد يهزنا يقربنا شوية. المتبعين ديالي، شكرا على المتابعة ديالكم اللي كتتابعونا الطبيعة وكتتابعونا الكانون والكوزينه. انا كنشكركم اللي دار فيما مشيتي تابعينك تابعينك. فيما مشيتي تابعينك تابعينك. علينا ولا خطيكم علينا العزاز الغاليين، ورحنا كناكلوا معكم طريف الخبز وما لا جات على اليوتيوب، راه هذاك الشيء قليل، البركة وصافي. الله يجعلها في ميزان حسناتكم. وكما كتشوفوا هانتوما كتشوفوا الطريق راها مصاوبه، ولكن باش ما كاين لا طوبيس لا والو، الا كان شي هكا طوموبيل تكريها كيحسب عليك 3000، لا غتمشي للطبيب اللي بعيد بركاب كيقول لك 4000. لا خلط علينا هكا شي ولد الجواد كيرفدك، ما خلط عليك حد. ايوا الصباح كي خرجنا على الباب جاب الله معنا مشينا. دابا ملي خرجنا من ال marché وحنا كنغردو الطريق على رجلينا. يا ماشي راه شي 7 كيلومتر ولا اكثر. هانتوما كتشوفوا الطبيعة راها زوينة هاد الايام على الشتا اللي طاحت، اللهم تعالى يكرمنا سيدي ربي من عنده. هانتوما كتشوفوا حنا واخا عروبيه كيعجبنا الحال هكايا، كنتفوجوا ونشوفوا بعينينا النوار ونشوفوا النبات زوين كيفاجي على القلب. المشاهدين عجبهم هاد النوار. حنا في البادية وكيعجبنا، ماشي غير اللي في المدينة. حنا ملي طاحت هاد الشتيه زيادة الدنيا وسيدي ربي كرمنا من عنده. ولكن تعجبهم ما تيديروا فيها شي طاجين هكا في وسط النوار. دابا هادي راها ferme مولاها ما كيدخلها غير الطير، غير الطير اللي كيحط فيها. انتوما ال grillage ما كاين لا من يدخل، البيبان بالسوارت وبالعساس. ايوا هكاك ملي كيهداهم الله كيخليونا نحشو الربيع، راه كندخلو نحشو الربيع. ودابا هو مولاه قال لك غادي يخليها الربيع يكبر، غيدير له الخدامة وغيحشو ويخليه يبالي. وقلنا له شي باس ما كان. وملي كيبقى داك الشيء قليل كيخليونا حنا كندخلو كنلقطوه. والله يكثر خير كل واحد وكل اللي عنده شي مهنة راه خصو باش يعيش، والله يحسن العوان للجميع. ودابا كنشكركم على المتابعة ديالكم اللي كتتابعونا وكتشاهدونا. حنا شاريناكم وراكم فرحتوني هذا النهار وكتفرحوني وكتقبلوا الفيديوهات. وراه القناة ديالي واخا عيانه انا حامده الله عليها، واللهم هي داكشي اللي كتب الله وقنع به، ولا ما كاينش كاع، ما نكذبوش على الله. كنشدو ديك البركة قليله من شهر لشهر. دابا رانا مشيت لقيتها مازال ما دازت، قال لي مازال ما دازت. ايوا عيطت لي شي جيدة راني دايرها فيديو، عيطت لي دزت شديتها قديت القضيان، ها نتوما كتشوفوا فلوسها اكثر منها، العطريه غالية. الله يعطيها الخير ويعطيها ما كتمنى، وفرحتني هذا النهار وفرحه كبيرة. راني ما عرفتش هاد الطريق فوقاش دوزتها وما حسيتش بها بالفرحه، راني فرحت. جابنا الله باش نشري العطريه، ومازال عاوتاني شي بركة مازال نشد بها بيبان اخرين. اللهم تعالى يجيبها لها الله لوالديها ولوليداتها ولمولا دارها ولصحتها ولحياتها هي وليداتها. انا كنشكرها وفرحتنا، الله يفرحها سيدي ربي في هاد العواشر. ودابا خليكم معنا عاوتاني غنشدو الطريق، راه باقا معنا الطريق، راه مازال والله طريق طويلة. انا رفض ساعة سخرتو ثقيلة عطيتها له، هو باقي صغير. انا شربت رفض الحاجة اللي خفيفة، العطريه خفيفة. المتبعين ديالي العزاز الغاليين، ايوا راه حنا عاد وصلنا ودخلنا، حنا جالسين غير في المريح ديال الغلم مع الحيط. على سلامتكم. حنا الله يسلمك، حنا جالسين كنتبردوا شوية حيت هذا النهار راه الحرارة. الصباح مشينا راكبين، دابا جينا على رجلينا، راكم شفتونا في فيديو. ودابا الشيء اللي كتب الله شريناه. هاد السيدة سميتها بعدا سميتها ناديه من فرنسا، هي جزائرية وعايشة في فرنسا. متشرفين ليها. المشاهدين فيما كانوا، اللي داخل المغرب وخارج المغرب، البركة اللي صيفطت لي الله يصيفط لها الخير. راني مشيت وشديتها ودزت لل marché تقديت. بسم الله، هذه دابا الحريره رمضان. هاي شهشيتينا، ها انتم اخواتي طبيصه ديال المطيشه، الله يعطيها الخير. هذا البيدو الزيت على ما يجينا البيدو ديال سيدنا. ولا ما عطاوكش؟ لا قال لك عطاوني انا هذا. اي والله يخلينا سيدنا، والله يخلينا المحسنين اللي كيعاونونا. كيعطاوني هذا سطيل ديال العسل غنحتاجو. تحتاجيه امي كاملة عندها مع العسل، قالت تسحري بيه. السحر انا بالعسل. سعيد تسحر بالعسل، تسمح لك. هو كان صباح محروق. تسحر بالعسل وتشرب الماء والعسل. هادي راها المحمصه ديك الرقيقة. ها انتم اخوتي محمصه رقيق. هذيك طاسه المطيشه ما تشوفها جاس عارفه رمضان جا. اي كتفكرنا في رمضان الله. هذا حتى هو كيلو ديال الشعرية الرقيقة. هذه صفرا فنة، انتم اخوتي العزيز شفتوا، والله يخطي علينا موالين الخير. هذا 2 كيلو ديال الحمص. الحمص بقاو الفلوس المشاهدين مشات في هاد السريره الصغيرة، هاد السريره الصغيرة. راه العافية شعله في العطريه. اي والله يرد بينا يا ربي. امين. هذا الكامون. عطي ريحته. شحال نحسب لك؟ ها؟ نحسب لك شحال هادي؟ شحال الفلوس ولا شحال بلا فلوس؟ ما عندي ما نعطي الجامعة ونقولها. رابعه هذيك. هذيك الرابعة الكبيرة. هذه هي الرابعة الكبيرة، سكين كبير. طاس علاش كيجيب لي بالي سكينجبير كيزيدو كيعطيو فيه بزاف. هذه راها البزار، هي الرابعة الكبيرة. ها انتم اخوتي طبقاتهم بالحساب. وخصنا نشيطو عاوتاني. هذه راه الفلفله حمراء. ها هي. لا داك الشيء اللي قالت هي. ها انتم العزاز. قالت هذيك السيدة. السيدة مولات هكا. ومي طبقاتهم بالحساب. والله هذا القرقوب. شنو هو امي كاملة؟ القرقوم. إيوا ما تحكيش عليا. تيقولوا له الخرقوم. ايوا دابا اللي عطا الله. اييه. هذه المشاهدين، القهوة راه بيني وبينها ما شربتها، ودابا راني جبتها وقلت له غدير لي رابعه كبيرة من ديك القهوة المزيانه. هذه المشاهدين، قلت له الله يعطيك الستر، دير لي من ديك القهوة الغاليه، راه مزيانه، راه ما عنديش انا الحليب في هاد الساعه. ها هي فين هي؟ حتى هي. هذا راه الزهر نحتاجه. هامو كاملة اخوتي، عندها الزهر. اللي كتقول لكم ما عندها الزهر، شوفوا عندها قرعه. ايوا العزات الغاليين، غادي نجمعوا هادشي كلشي، المجموع كله 8000 ريال، خاصها 440. 8000 ريال عطيتها له، حسبها عليا، رد عليا 440 ريال. ودابا انا ديال بنيتي، شكرا على المتابعة ديالك، وشكرا على الفيديو ديالك اللي كتابعي معايا، وعلى المشاهدة ديالك، وعلى التعامل اللي تعاملتي معايا العواشر هادي. وكنشكر المشاهدين ديالي جميع اللي داخل المغرب وخارج المغرب ومغامرين معايا هاد شهر 3، عامين هما مغامرين معايا. دابا الله يعطيك بنيتي ما تتمناي، وفرحتيني في هاد العواشر. الله يفرحك سيدي ربي من عنده، ويغنيك سيدي ربي من عنده، ويكرمك سيدي ربي من عنده، ويرزقك سيدي ربي من عنده. كنشكر المشاهدين ديالي جميع وما كنديش الفرد. هاد التقضيه هادي راه هادي هي الناديه، والتقضيه ديالك فاطمة اللي راكي معايا ملي درت العرس السعيد، راكي معايا وكترغبي الناس عليا، وكتبارطاجي الفيديوهات عند الناس وكتصيفطيهم لك. القضية ديالك بنتي راها باقا عندي، مازال يدخل رمضان وبحال 4 ايام ولا يومين، شي سخيره غنوجدوها في الدار من الفلوس ديالك، وسخيره اخرى غنجيبوها من المدينه، وغندير الفيديو ديالك غتشوفيه بعينيك. وهاد السخيره هذه العطريه راني شديتها هاد النهار، دخلت للبنكه شديتها تقديتها، حطيت 8000 ريال في هاد الشيء، خاصها 140، خاصها 440. والاخرى يا ناديه راها بقات لي، تبقى لك زكاة في جيبك، وتبقى لك صحيحتك، ويبقاو لك الوالدين، واللي مشاو الله يرحمهم وينعمهم، واللي باقي لك الله يجعل لك فيهم البركة في الوالدين وفي الوليدات وفي صحتك. الله يجيبها لك الله في الدنيا وفي الآخرة. آمين. الله يجعلها في ميزان حسناتك. وشكرا لك، والتحية ديالي ليك، وتحية للمشاهدين ديالي فيما كانوا داخل المغرب وخارج المغرب. وخليكم العطاش. على خير وبسلامة عليكم. نشربوا. سلامة على المشاهدين. السلام عليكم المشاهدين. السلام عليكم اخوتي، وشكرا لك اختي ناديه اللي انت جزائرية وعايشة في فرنسا، وتحية للناس البلد بجوج، فرنسا والجزائر.